السلام عليكم خوتي وخواتاتي متابعي القناة ديال agence immobilière رشيد. كنحاول نقدم لكم ونجيب لكم الجديد. دروج عرضية رخاميه زائد بوكس، الثمن ديالها هو 79 مليون. اخواني واخواتي كما قلت ثلاثة غرف الاخوان والاخوات، ثلاثة غرف كما كتشاهدوا معنا. الغرفة الاولى كاين بالحمام ديالها. اخواني واخواتي، ما تنسوش دائما تعطيونا les j'aime و partage لهذه القناة المتواضعة اللي ديالكم ماشي ديالي، فضلا وليس امرا. مرحبا بالاخوان والاخوات كاملين، مرحبا بكم وما تنسوش دائما الدعم. العمارة الدار مقبله مشمشه كما كتشاهدوا معنا، بيبان خدمة الخشب، يا سلام. فمرحبا بكم معنا وما تنساوش دائما الدعم ديالكم، راه مهم لنا بزاف. هذا مطبخ كما كتشاهدوا معنا، مطبخ مجهز équipé بالفران ب la hotte، شي حاجة ممتازه. وهنايا كاين هذا الصالون اللي كتشاهدوا معنا اخواني واخواتي. هذا الصالون، فما تنساوش دائما الدعم ديالكم و les j'aime ديالكم وال partage ديالكم، كيهمنا بزاف وكيحفزنا ويخلينا نزيدو للقدام. فمرحبا بالاخوان والاخوات على قناتكم رشيد ميرسي immobilier. هذا حمام اخوتي كما كتشاهدوا، فيها ال vase كبير، الطاسه النوع الممتاز، الكريفوس، الرشاش، هذاك الشيء ممتاز، يا سلام، بالضوء كتخدم. انتم كتشاهدوا معنا بال boutonneuse خدامه الرشاشه. هنا تقدر تعمل الجاج، séparer الحمام ديالك، الحمام كبير. الثاني هنا كاين الغرفة كما كتشاهدوا معنا اخواني واخواتي، غرفة ثانيه. الدار كلها جبس، كلها plafond، كلها جبس. كاين هنايا الغرفة الثانية اللي كتشاهدوا معنا، اللي بالبالكون ديالها كذلك، ها هي بالبالكون ديالها. هنا كاين سميتو الماريو، بلاصة التعلاق، بلاصة فين تكتب الحوايج. وهنا كاين هذا البالكون الكبير فين تقدر تنشر حويجاتك. هنا تقدر دير مصبانه عاود، تقدر دير four chauffe-eau. ومرحبا بكم اخواني واخواتي على قناتكم رشيد مرسيد immobilier للتسويق العقاري. ديما مرحبا بكم في قناة رشيد للتسويق العقاري. شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم، شكرا للناس اللي كيبارطاجيو لنا الفيديوهات. نقول لكم شكرا وشكرا وتحياتي لكم، ومع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله.